السلام عليكم l'équipe، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. احنا هنا في سيدي عمار، جبنا المكتوب. comme كاين ياسر في l'équipe اللي يحبوا يشوفوا سيدي عمار، قلت العبد ما يبخلش، شعلوا كاميرا صوروا، خلي l'équipe يحوسوا معنا شويه. المهم في سيدي عمار نديروا جوله، نصوروا واش كتب ربي، و j'espère تعجبكم ان شاء الله. على بصحتكم l'équipe. سيدي عمار الله يبارك، هي حية فيها جامعة، فيها غاشي كبير، الدنيا transport كاين. راه سيدي عمار متحركة bien، الله يبارك. عندهم مسجد الله يبارك، هو مخدم خدمة القبة تاعو كيفاه. مسجد أسامة بن زيد، واو اسمه كبير محطوط، الله يبارك. هو نخرجوا من جهة الجامعة، شغل الطفيل يدوبلي على droite، هز تليفون bien خلاص les vacances. ال côté تاع الجامعة تاع المناجم والمعادن والحكايات. الدخلة تاع الجامعة والدخله تاع الاقامة aussi، 2000 ليرة الاقامه. كاين ناس ياسر عندهم les souvenirs هنا. يا خويا جبنا المكتوب، هنا صورنا، ما نقدروش ندخلوا لداخل، l'agent واقف. مدريش بصح يجيبنا المكتوب ربي ان شاء الله ندخلوا لداخل، ندخلوا لداخل نشعلوا la caméra normal. بوباء كورونا واربع وفيات خلال 24 ساعة. ربي يرحمهم ان شاء الله. قال لك اربع وفيات تاع كورونا. كاين train يا اخي. بمحطاتها الجهوية في مرافقة عملية التلقيح ضد كورونا ورفع شغلة المواطن بمناطق الظل. وزير الفلاحة يعلن عن إعادة فتح أسواق الماشية بدءا من الأسبوع المقبل عبر كل الجوانب. السياحية وبهي تحوزها مناطق أم البواقي وعيد بوشوت. إلى اللقاء. Stop ونروح oui. اجي نوصيك يا القمريني روح عزيز. اجي نوصيك يا القمريني روح عزيز. اجي نوصيك يا القمري. ربي ان شاء الله نرجعوا لل centre-ville ان شاء الله. ربي يهديك يا القمري، يا القمري، يا القمري، تعمل واحد الجميل فيا، تعمل واحد الجميل فيا، تطلب جنحيك يا القمري، يا القمري، يا القمري، توصل التايهة عليا، التايهة عليا، قول إذا فنات عمري، إذا فنات عمري، قول إذا فنات عمري، إذا فنات عمري، إذا فنات عمري ما نعشق حد غيري، إذا فنات عمري ما نعشق حد غيري. ولاية عنابة. ال réseau. سمعت الهدادي بالعقل واحدة واحدة. وصلنا لل circulation. هيا خلي الهداوي مع circulation. Voilà l'équipe كيما راكم تشوفوا circulation بدات تولي قوية. نقول لكم خليكم على خير. J'espère عجبتكم الجولة كمية الهداوي هذيك مع الشيخ ابراهيم بي، ربي يذكرو بالخير ان شاء الله. نقول لكم نتلاقاو غدوه ان شاء الله. السلام عليكم.